هذا وشنو هذا؟ مفتاح. مفتاح تاع الدار. هكذا تنوضني على 7 تاع الصباح، على 9 هكذا، 9، 10، شتاء ما على بالها لي شتاء ni برد ni والو، تخرجني لبرا المفتاح تاع الدار. قادر نخرج، قادر هي تخرج ولا بغات تخرج تخرج. كي نوض انايا نغلق الباب تاع الدار ونخرج. هكذا تنوضني على 10، دير لها راجع عند راسي، تنوضني سكارة باش نوض، تخرجني لبرا سوا كان الشتاء ولا البرد ولا السخانه، المهم تخرجني لبرا ندور هكذا، وهي تريح في الدار حتى 5 العشية باش تخرج تريح حتى 8 تاع الليل. كي تولي تدور من الحانوت للحانوت. عندنا زنيقه بالقسم منا ما على باليش واحد 400 متر ولا 500 متر تاع قباليهم، حانوت بحانوت تبدا تزقي. ما كاش انسان تدخل القهاوي تبدا تزقي، ما كاش انسان تلقاه في الطريق ما تهضرش معاه تبدا تزقي. هاي اللي واش تقول لهم؟ تبدا تزقي ثم وتعلاش كاين الجيران، ما خلات جيران تسبهم، ما خلات.